احسن تتويج والله، بالرسمي احسن تتويج، الحمد لله يا ربي. قعدنا مركزين لاخر طرح، الكل كنا في forme، خذينا ال consignes باش نركزوا لاخر طرح. الجمهور دز معنا، جمهور كبير دز معنا، بالحق victoire كبير برشا، الحمد لله يا رب، الحمد لله. وصلوني برشا ميساجات يشجعوا فيا قبل الطرح، سواء في اول عام سواء قبل الدربي. بالحق نحبوا برشا، كيما يعني كسبت محبتهم، حتى هما كسبت محبتهم زاد، الحمد لله.